السلام عليكم. ما شاء الله تبارك الله. هذا هو الزيتوني، لحد الآن يعني ما زال أخضر. طبعا هو يتأخر الزيتوني، سبحان الله كأنه زيتون. يعني هذه ممكن أنها تكون شوي مستوية، بس لما تصير شوي على اللون الأصفر إن شاء الله أنها تكون مستوية. المشكلة ما نقدر نذوق صيام، لكن بناخذ إن شاء الله اللي تقريبا أنها تكون مستوية. راح نشوف إن شاء الله الحين بعد هم السوداني ناخذ منه ويا التفاحي، أنواع التفاحي وادري والله عاد أشوف إن شاء الله نحصلنا شيء مستوي، لأن المطر بصراحة تعب الكنار قام يتفجر، لكن هذا الحمد لله محافظ على مستوى. هذه هي الزيتونية، طبعا ما كاثرنا منها كلش لأنها كانت تحت التجربة، وإن شاء الله راح نكاثر منها مع هذه اللي العام قلنا نحرص عليها هذه السنة، وهذا حجمها ما شاء الله كان كويتي ممتاز، بس حجم large كبير، والطعم حلو. إن شاء الله راح نكاثر منهم بإذن الله، نسوي منهم شتلات، وإذا جهزوا نعطيكم خبر عنها.